في البحر انا ما كنتيقش في البحر. شنو كتيقيش في من في البحر؟ هاكاك سوفيا كنتيق فيك الواليده. الواليده شنو عاوتاني؟ جبت لكم غير شويه ديال الغيفات وعتاي باش تشدوا العشيه. شكرا الواليده الله يحفظك. قلت لكم الطاجين بعدا زوين واعر وتهلا فراسك ولدي وعندك يضربك البرد. تنتي كلكم خايفين عليا ومعلوم نخافوا عليك شحال عندنا منك. اشنو غديري دابا؟ صافي تبغى ندخل للدار ونتسناك ولدي حتى ترجع. واه مو نسى شويه في الدار كتونسك امل. الله يخليها عليك ولدي. سي مختار لاباس؟ لا امينه كي دايره؟ لاباس عليك. الله يسلمك. وهذاك الطاجين ما عندي ما يسهل تبارك الله عليك. بالصحه والراحه. طاجين واش من طاجين؟ بصحتكم. الله يعطيك الصحه. وسفيان اخر ولا لا يلا خصنا نمشيو نتوكلوا على الله نخرجوا. صافي انا عمي مختار سمح لي ما نقدرش نمشي معاك للسوق ولكن غنحاول نجيب كري باش نعاونك. واخا الله يحفظك الواليد تهلا فيها. كون هاني امانه عندي كون هاني ولدي. الله يحفظك. اجي خالي اجي رايتك. والله الا سي مختار بقات فيا هاد العوام كلها اللي فرطت في ولدي وخليتهم دار مع زمان بوحده. والله يخليك ليه الله يخليك ليه. وانت انت الله يخلي لك بنياتك والله يكثر خيرك. بارك الله فيك. دخلتيه لدارك وتهليتي فيه قدرتيه بحال واحد من وليداتك. راني حاسبه ولدي ولكن باش كيعجبني سفيان تبارك الله راجله بنفسه بنفسه وهنا البحر علمه ورباه. الحمد لله. وزين. نعم الشيخ. عينك على غباركم. بغينا نعرف عليه كل شيء. اش كيدخل؟ اش كيخرج؟ اش كيهز؟ اش كيحط؟ وكاع الناس اللي خدامين فين اش كيديروا؟ قصدك سفيان؟ أي معلومة عليه؟ نبغيها توصل. صافي غير الشيخ هشام. كل شيء غيكون مزيان. ما غنحيدش عيني عليهم. وتا ودنيك نقدر يتلاقوا من ينفعوا. سير شوف شغلك. أجبدتو عليكم النحل الكامل هذايا من لا يعرفوه.